اهلين يا البنات، واش حوالكم؟ J'espère que vous allez bien. جبتكم فيديو جديد. شوفوا هنايا درنا البركوكس في l'école، يعني عند وين نخدم انايا. ايا وهنا نوريكم في التحضيرات كي كنا نشرو في الحوانيت كلش. قبلش يعني الاستاذات اللي خدموا كاع، يعني كاع ام المؤسسة، بالمدير، بالمشرفين، بالكاتبات، بالاستاذات، كاع دفعوا الدراهم ل100,000 ل200,000، كل واحد وعلى حسب مقدوره، وشراو البركوكس، الدجاج، المقانص، الفول المدشش، les épices، الخضرة، يعني ملتزمات البركوكس، فهمتوني، والجازوز والكيسان والفاكهة، داروا البنان، وانايا درت لهم الطمينه. هنايا جيت نشارك معكم مقطع قصير في المطبخ تاع الكوزينة، كي كنت السميد حرقته وكملته كلش، نفضته وخليته بجيه يبرد. صح كفات غدوة نهار رحنا كي جينا خارجين من الخدمة، انا يعني والزميلات اللي معايا في الخدمة، رحنا للحوانيت نشوفوا القش وكاع، نشوفوا les robes كي شابين وكاع. بغات تشري لبنتها. وهادو الصباح كنت خارجه انايا، درت الطمينه، درتها في الطباسه، درت عليها حلوة الترك وغلفتها بالاكياس بلاستيكيه، كلش قاضي ماضي. وهنايا شوفوا انا في ال classe، كانت بعد 12 11 وشي فطروا الدراري صح، فطور تاع المطعم، وحنا هنا في القسم تاع زميلتي تاع سنة اولى، جابوا القازار وجابوا الكوكوط، جابوا كلش، بداو يحطوا. درنا كل زوج طابلات لصقنا فيهم وقعدوا فيهم ربعة تاع المعلمات يعني. وهنا ذي بدات تحط في البركوكس، وانا بديت نشارك معكم مقاطع. ما بغيتش نوري لكم الصوت الحقيقي لانه كنا كنهضروا هضره راكم عارفين كاع حنا نساء. وهذه هي فوتناها شابه بزاف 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 بزاف، الله يدومها كيما قلت، الله يحيد العين. بعديها كاينه الحشيه، رحت البلاصة هنايا، اي يقولوا لي اللي يعرفها وين جاية هذه البلاصة، ما شاء الله. هذا هنايا يقول له صدق كراده، هنا دي في نعيميه deux، دائرة سيدي علي، ولاية مستغانم. déjà ني مصورتها لكم من قبل في اليوتيوب. هيا بغيت نشوفها هكا واحد، راكم عارفين صلة الرحم، قبل رمضان واحد يخرج ي défouler، واحد من المدينة يروح هكا للريف وكاع. ال moral يولي علامة علامة علامة. شفت كلش قدامي، الخرفان، الدجاج، البط، الحشيش، نقول لكم الحشيش. وهنا كنت قاعدة مع خالتي نشيخو في الهضرة، جيبي قال لي، قلت لك ويا رايحة. شوفوا دول الخرفان اللي صرحوا هنايا ما شاء الله، كيما نقول لك، قاعدة هنايا الله يبارك. même الجو كان ربيعي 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 ما شاء الله. هيا وهذه هي، بدلنا الجو. وقولوا لي كاش تحضيرات رمضان، كاش درتو فيها، كاش خرجات. هذه هي، نجيبوا الوقت مع بعضياتنا البعض. وصلتوا هنايا نهاية الفيديو، ما تنسونيش بال j'aime، بال commentaire، ال partage مع احبابكم. وهذا هنايا جبل بوسعيد، هذا اشهر جبل في دي المنطقة، جبل بوسعيد معروف هنايا، فيه داك القن اللي صيدوه، الجهة الزاوجة عليه تاني، فيه ديك البحيرة حتى من غاديك ديك السد، يعني ما في اللي يصيدو يجوا ليه. الى اللقاء.